مصر أرض الحضارة، بيرجع تاريخها لآلاف السنين، وعبقرية المصري في العلوم المختلفة من العمارة والفلك والطب والفن خلتنا لحد النهاردة بنكتشف كل يوم سر جديد. والنهاردة معانا سر من أسرار الأهرامات لازم كلنا نعرفه ونفهم ونعرف ليه المصريين سابوا لنا كل التاريخ ده تحت سطح الهرم. مصر عائمة على بحر من الكنوز وسلسلة متصلة من تاريخ الملوك. من كام يوم صحينا على خبر لف مواقع السوشيال ميديا كلها، وهو إن اكتشف المصريين مدينة تحت سطح الهرم. ولكن الإجابة على الموضوع ده هياخد مننا طريقتين. الطريقة الأولى هي الطريقة العلمية، الدراسة العلمية اللي درسناها في كليات الآثار في مصر أو كليات الآثار هنا في أوروبا. الطريقة التانية هي طريقة تفكيرنا احنا واستقبالنا للمعلومات. تابعوا معايا الفيديو ده لأنه مهم جدا لينا كلنا. الطريقة العلمية إن المصري القديم عنده إيمان وعقيدة بالبعث والخلود، وإنه لما يبعث من تاني هيعيش حياة خالدة، وكان عنده أسطورة بتقول إن الإله الأوحد خلق نفسه من العدم، وإن الإله ده كان موجود أعلى تل وسط مية ومفيش جنبه أي حاجة خالص. وبدأ الإله ده في صنع وتركيب الكون من مية، من هواء، من أرض، بدأ يكون ويشكل الكون كله. كمان هيخلق لينا 4 معبودات هما الأساس أو حجر الأساس للعقيدة المصرية القديمة. 2 من الآلهة الذكور و2 من الآلهة الإناث، المعبود أوزير والمعبود ست والمعبودة نفتيس والمعبودة إيزيس. دول ال4 معبودات اللي بدأ يتكون العقيدة المصرية القديمة على أساسها. وهنا يحصل صراع بين المعبودات فيقتل المعبود أوزير، وده كان محبب لدى المصريين لأن المصري القديم كان بينظر للمعبود أوزير كأنه هو معبود الخير، المعبود اللي علم المصريين كل شيء طيب. ولما قتل المعبود أوزير على يد أخوه المعبود ست، بدأ المصريين ينظروا للمعبود أوزير على إنه الإله الطيب، الإله الخير اللي كل المصريين يتمنوا يلتحموا بيه في العالم الآخر. القصة دي شبيهة بقصة قابيل وهابيل. ومن هنا يبدأ الفكر الديني في حفظ جثمان المتوفى. في عصور ما قبل الأسرات تم العثور على مجموعة من الدفنات، وهي عبارة عن حفرة صغيرة في باطن الأرض بيتم وضع فيها الشخص المتوفى، ويتم وضع مجموعة من الأدوات البسيطة جنبه، وده ظنا منهم بالبعث والخلود مرة أخرى. ومع تطور الفكر الديني وتطور العمارة يبدأ المصري بالاهتمام بالمقبرة، ويبدأ بتصميم المقبرة عبارة عن غرف، ويبدأ كمان يهتم بالموميا نفسها. ومع التطور نبدأ نشوف أول هرم مدرج موجود في سقارة للملك زوسر. ولما تروحوا تزوروا هرم سقارة هتلاقوا إن في القاع في هرم سقارة موجود تابوت. إذن الهرم عبارة عن مقبرة ملكية. كمان لما تزوروا أهرامات الجيزة هتلاقوا إن كل هرم من الأهرامات دي موجود فيه حجرة و2 و3، وموجود فيه كمان توابيت، فإذا الهرم استخدم كمقبرة. بالإضافة إن الحالة الاقتصادية لمصر كانت عالية جدا، وده اللي شجع الملوك على إنهم يبنوا المقابر. بالمناسبة ناس كتيرة بتفكر إن تم بناء الأهرامات بالسخرة أو تم بناء الأهرامات عن طريق العبيد. أحب أقول لكم إن المعلومة دي خاطئة تماما، لأن إحنا في عصر الدولة الحديثة تم العثور على بردية موجودة دلوقتي في متحف تورين اسمها بردية الإضراب، وهي إضراب العمال عن العمل في بناء مقابر وادي الملوك. طب ليه العمال ضربوا عن العمل؟ لأن العمال تأخرت الأجور بتاعتهم. إذن بناء الأهرامات أو بناء المقابر الملكية أو بناء أي شيء تابع للملوك كان بيتم فيه دفع أجور. طيب هيجي حد يسألني ويقول لي طب ليه الأهرامات ما اتبنتش على مر العصور؟ لأن ببساطة الوضع الاقتصادي الخاص بمصر اختلف. بالإضافة إن حصل في مصر القديمة حاجة اسمها سرقات المقابر، وكان بيتم فتح مقابر الملوك، حتى الأهرامات كان بيتم فتحها وسرقة كل الممتلكات الخاصة بالملوك. فيبدأ الفكر الديني والفكر السياسي لمصر القديمة إن هم يحفظوا مقابر الملوك في مكان خفي.
حتى العمال والكتبة والنحاتين اللي كانوا مسؤولين عن بناء مقابر وادي الملوك ما كانش ليهم علاقة بأي حد خالص، وكان عبارة عن مجتمع مغلق علشان ما يقولوش لحد أسرار المقابر أو فين مدفون الملوك. وهي دي ببساطة فكرة بناء الأهرامات في مصر القديمة وتطور المقبرة الملكية بشكل موجز. نرجع بقى للطريقة التانية وهي مفهومنا إحنا للحياة بشكل عام. الشق التاني في الموضوع هو استقبالنا إحنا للمعلومات. يا جماعة مع الأسف الشديد إحنا بلغنا قمة السطحية في استقبال المعلومات. وهل الشخص اللي بيقدم المعلومة ده هو أهل ثقة إن أنا آخد المعلومة منه؟ على سبيل المثال أنا هنقل لكم الصورة الموجودة هنا في أوروبا. لو أنا معايا واحد صاحبي وبدأت أسأله عن موضوع ما، إن أنا عايز أخد رأيه أو إن أنا عايز أستشيره، إن أنا عايز أعمل حاجة معينة، عايز أعمل ورقة معينة، محتاج أنفذ حاجة معينة، مستحيل يا جماعة حتى لو هو عنده المعلومة هيقول لي المعلومة بصورة مباشرة. ده بالعكس، ده هيقول لي استنى أنا أعرف فلان، هو فلان ده متخصص في كذا، هو إن هو يقدر يجاوبك أو يقول لك طب خلاص يلا نعمل الموضوع اللي أنت بتقول عليه ده، أو هو الموضوع اللي أنت بتقول عليه ده الإجابة بتاعته كذا. مستحيل مستحيل، مفيش حد هنا بيفكر بالطريقة دي. الناس هنا بتسأل، الناس هنا بيدوروا على أهل العلم. أنا مثلا محتاج أبني عمارة، يبقى أنا هدور على مهندس، يبقى أنا هسمع لمهندس. أنا عايز أطبخ أكلة معينة، ده على سبيل المثال أكلة معينة عايز أطبخها، فأنا هشوف الشيف اللي بيقدم الأكلة دي، مين الطباخ اللي هو متمرس، اللي هو ممكن يكون درس، اللي هو عنده المعلومة اللي أقدر أسأله، وده أكل. طب ما بالكم بالمعلومات العلمية والحاجات اللي بنشوفها على النت والناس اللي مش أهل ثقة أصلا وبيقدموا معلومات. وعلى أولادكم وخافوا على نفسكم من المضللين، من المعلومات اللي ملهاش أساس من الصحة، اللي زي السراب بالظبط. يا جماعة ربنا سبحانه وتعالى كرم العلماء، فازاي احنا بنسيب العلماء ونروح ناخد المعلومات من ناس ما تعرفش أي حاجة أصلا؟ أتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا المعنى والمغزى من الفيديو ده. تحياتي ليكم، محمد الفار.